تزوجت مع واحد سوري وعندي معاه طفلة. بعد عامين زواج قال لي اعطيني ذهبك نبيعه باش نديرو مشروع مطعم. أنا فرحت وشجعته وعطيته ذهبي وزدت سلفت من عند بابا 60 مليون أعطيتهم له. أيا بعد شهر قال لي راني رايح الوهران نشري ال matériel تاع المطعم. راح الصباح، ديك العشية طول ما جاش. عيطت له قال لي شدني واحد صاحبي عنده، قال لي نقعد يومين ونجي راني شريت ال matériel. المهم بعد يومين نعيط تليفونه مغلق، كل يوم نعيط مغلق. أنا تقلقت وغير نبكي، قلت كاش ما صرالو، بالك ضربوه سرقوه، دخلني ألف حساب. حتى بعد 4 أيام رجع للدار وجاب ال matériel وزاد شرالي parure يهبل وعطاني دراهم بابا. استغربت وسقسيته، قال لي ورثت من عند عمتي ورحت نريقل في الأوراق وما قلتلكش نشوف فيك كيفاه تتصرفي، وحلينا أكبر سلسلة مطاعم سورية. واش كنتوا تستنوا فيه يهرب؟